Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc, في هاد la vidéo هادي كيف ما كتشوفوا غنخصوها la partie production écrite وغادي نتريطيو فيها بزاف ديال لي سوجي اللي من المحتمل يكونوا هاد العام ان شاء الله. كيف ما كنعرفوا بان دائما في لا برودكسيون اكريت في الدوره الثانيه كيطلبوا منا نكتبوا ان ريسي ان تكست ناراتيف، وهذا الشيء ما كيمنعناش اننا في لو تكست ناراتيف ندخلوا دي باساج ديسكريبتيف. يعني انت فاش تكون كتحكي على شي حاجه وقعت لك في الماضي ولا شي اكسبيريونس، دونك ضروري كتدخل لا ديسكريبسيون. دونك ديما لو ريسي ديالي كنحدد لي كيسيون او كون كي كوا، دونك فين وامتى، دونك كنحدد لو ليو اي لو طون كي لي بيرسوناج كوا لو تيم لو سوجي. وكندير واحد لوردر كرونولوجيك ديال لي زيفينمون ديالي، خص يكون داك الاحداث يكونوا في واحد الترتيب chronologie ou les temps les غنستعملهم ديال la narration c'est l'imparfait et le passé simple. C'est bon? Donc le sujet قالنا vous avez vu déjà un film parlant du naufrage d'un bateau. تفرجتوا في واحد الفيلم اللي كان كيتكلم على واحد الحادثه ديال الغرق ديال واحد الباطو. راكونتي تحكي لينا pour informer sur cet événement باش تعطينا معلومات على هذا l'événement. Donc l'exemple c'était une nuit de décembre. Voilà عندنا l'imparfait هنا. كانت واحد الليله من الليالي ديال الشهر 12 نورمالمون. نبدا هنا لا ديسكريبسيون. لو سيال ايتي كومبليتمون كوفير دو نواج نوار، دونك السماء كانت مسحبه بواحد لي نواج نوار. اون نو فوايي اوكون ايطوال، وهادشي خلانا اننا ما كنشوفو حتى شي نجمه في السماء. il y avait un calme effrayant. دونك هنا كنهضر على لو طون، كنوصف لو كليما اكسيتيرا. دونك كان واحد لو كالم، فوالا هادشي راه كان بالليل، كان واحد الهدوء فيه مخيف. effrayant c'est normalement la peur، جاي من la peur. les rues du port، دونك الازقه ديال داك الميناء étaient désertes، خاليه، كاين حتى حد. à minuit بالضبط مع 12 ديال الليل، هو منتصف الليل minuit. il y avait une tempête، le vent soufflait très fort، دونك كانت واحد العاصفه والريح كان بجهد. il cassait des arbres et emportait des tuiles des hangars. دونك هذوك لي زونغار اللي تما داك لي تويل ديالهم حطمهم الى غير ذلك. الاشجار بداو كيتهرسوا، دونك كان واحد لو فون تري فيولون. لي طونير غروندير، نورمالمون هنا ولا عاوتاني الرعد. فوالا لا بلوي طومبي ابوندامون، هنا كنهضر لي كونديسيون كليماتيك كانت يعني صعيبه بزاف، الشتا كانت هي مجهده. ان باطو بورتون لو نون دو دول، واحد الباطو اللي مسمى دول. naviguer difficilement، donc à cause ديال هاد les conditions climatiques، donc غيكون un problème في la navigation. il se penchait à droite et à gauche، donc هاد les conditions climatiques خلاتو انه ما كانش غادي في الاتجاه ديالو، ولا كيميل يعني من اليسار ليمين الى غير ذلك. à cause de hautes vagues، donc هادوك les hautes vagues، دوك كيف ما كنقولوا المواج عاليين هما اللي خلاو انه يفقد التوازن ديالو. لي ماران افي بور، في هاد الوقيته البحاره بداو كيخافوا. ils faisaient tous leurs efforts pour sauvegarder leur vie et celle de leur bateau، بداو كيديروا كل المجهودات ديالهم باش يعتقوا الحياه ديالهم والحياه ديال الباطو ديالهم. مي مالوروزمون، ديما ملي كندير مالوروزمون في لو ريسي يعني هنا كاين شي حاجه ماشي هي هذيك وقعت. لو بوفر دول لو باطو سو نوايا، دونك غرق، لو فيرب سو نوايي غرق. seulement quelques marins، من غير واحد بعض البحارين، prirent une barque، خداو واحد القارب صغير ان بتي باطو، et naviguèrent vers l'inconnu، بقاو غاديين في واحد الاتجاه مجهول. فوالا هما اللي بقاو عايشين. alors نشوفوا دابا لو دوزيام sujet. un élève se rencontre les problèmes dans son école primaire. دونك واحد التلميذ تعرض لمشاكل في المدرسه الابتدائيه ديالو. il les raconte pour témoigner. دونك هنا هذا لو تكست غيكون عباره على ان تيموانياج. شنو كنقصدوا بان تيموانياج؟ هي شهاده، دونك غيشهد لينا على واحد التجربه عاشها في الماضي، وهاد ليكسبيريونس بيان سور يا اما كتكون موفيز ولا كتكون بون. دونك هذه موفيز. ايماجيني سون ريسي، دونك هاد لونفون راه غادي يتكلم بجو، يعني تخيل انت بلاصتو، دونك يتكلم هو بجو يعني بحال انت اللي كتكلم بلاصتو. داكوغ. ديما كنبداو بلو طون، ديما كنبداو بلو طون. يعني هاد سيتي ان ماتان دوكتوبر، سيتي ان ماتان دو جويي، راه تقدر تستعملها في اي سوجي. كاين دي زيكسبرسيون هنا اللي خصك تسطر عليهم تستعملهم في اي برودكسيون ايكريت. دونك كان واحد النهار في شهر 10 مثلا.
Mon père me mena à l'école primaire de notre quartier. فاش الاب ديالي داني فوالا هو الباسي سامبل ليكول بريمير اللي كاينه في هذا اللي كاينه في الكارتيي في الحي ديالنا. جافي 7 ans دونك الا بغيتي تذكر في واحد التجربه شحال كان عندك في عمرك بقى تستعمل لامبارفي. جافي 7 ans جافي 10 ans اكسيتيرا. هنا غادي نوصف راسي فوالا جيتي غرو كنغلط اي تري تيميد وحشومي. دونك هادو هما لي كاركتير اللي غيخلقوا له المشاكل ديالو في لا كلاس. سي كو كنغلط نتوما عارفين الناس اللي كيكون الحجم ديالهم كبير ولا هذا كيتعرضوا للمضايقات من طرف الزملاء ديالهم. Lorsque mon père me laissa dans ma classe, فاش الاب صافي مشى وخلاه بوحدو في لا كلاس, les autres élèves me faisaient des grimaces. Voilà, donc بقاو كيعيبوه. Voilà, et toi gros. Je voulais crier, donc الدري بغا يغوت, appeler mes parents et pleurer. واحد احساس جا خايب بغا يغوت على والديه بغا يبكي. Mais j'avais peur de mon maître. ما يقدر يدير حتى حاجه هو راه في لا كلاس راه devant son maître. À la récréation في الاستراحة. la récréation هي الاستراحة. حاولوا تاخذوا الفوكابيولير كلمات غينفعوكم بزاف. J'avais reçu la plus grande punition du monde. La punition هي معاقبة عقاب. دونك خدا واحد العقاب كبير يقدر يبقى يتفكروا في حياته. Mes camarades m'ont entouré. كنقولوا حنا بالدارجة الدراري دوروني اللي كيقراو معاه في لا كلاس. Ils chantaient tono tono. بقاو كيضحكوا عليه كيعيبوه. ensuite هاد لي زانديكاتور مهمين بزاف. d'abord ensuite puis كننظموا بهم لا ناراسيون ديالنا. فيما بعد il me normalement griffait il me poussait et m'attirait. بداو كيقمشوا بداو كيدفعوه كيجروه. C'était pénible. ديما ملي كنبغي نوصف كنستعمل l'imparfait. C'était pénible, c'était génial, c'était magnifique, c'était difficile, etc. Heureusement هنا لحسن الحظ في السوجي الاخر درنا malheureusement يعني هنا شي حاجه اللي غتكون مزيانه pour le narrateur. Le narrateur راه هو داك l'élève اللي هو انت اللي كتهضر بلاصتو. Le directeur nous a vu. Le directeur ماشي ما vu شافني nous a vu. هذيك نو كتعود عليا انا le narrateur l'élève وهادوك اللي كانوا معاه les élèves. Il intervint. Le verbe intervenir دخل. Il emmena les méchants garçons. هو كيوصف هذوك لي غارسون بانهم كانوا دي ميشون ضد ديال جونتي. dans son bureau ويديهم الاداره. Je n'oublierai jamais ce jour-là. دونك هاد ليكسبرسيون الاخرى تقدر تستعملها في اي سوجي. ديما كيقول لك حكي على شي حاجه في الماضي كتقولوا انا هاد النهار ما عمري ننساه. Je n'oublierai jamais ce jour-là. Voilà, donc هذا هو le sujet الثاني ديالنا. Alors pour le sujet suivant, c'est raconter pour informer sur un lieu. Donc كنحكيو باش نعطيو des informations على شي مكان. هاد السوجي هذا كيكون بروبوزي بزاف لي زيكزام surtout في الجهويات. Vous avez visité زرتو une ville واحد المدينة qui vous a beaucoup plu. Plu c'est le verbe plaire اللي عجبتكم بزاف. Raconter pour informer sur cette ville. اختار واحد المدينة كتعجبك وحكي لنا عليها وعطينا des informations عليها. Donc c'est un sujet narratif ويكون فيه aussi حتى la description. دونك نقدر ندير مقدمة من لو سوجي بلاصة vous avez غنقول جي كنهضر على راسي. J'ai visité une ville intitulée par exemple نعطي السمية ديالها. بلاصة vous غندير me تولي qui m'a beaucoup plu. Voilà. Donc la réponse. Pendant les vacances passées, ديما كنستعملوا un indicateur de temps, un jour, l'année dernière, في يوم من الأيام, خلال العطلة الماضية إلى غير ذلك. J'ai visité la ville d'Agadir. Donc أول حاجة je vais indiquer le nom de la ville. غنحدد الاسم ديال المدينة. دونك أنا j'ai choisi Agadir. غنبقى نتكلم على هاد لا فيل بلو برونون بيرسونيل elle. حيت واحد الخطأ كيديروا لا بلوبار ديال لي زيليف c'est la répétition. La ville, Agadir, Agadir. Donc on va remplacer un sujet elle. Elle est située au sud-ouest du Maroc. ديما كنبداو بلا situation géographique ديال هذا le lieu. الموقع الجغرافي ديالو. Donc elle est située ولا elle se trouve توجد ولا تقع au sud في الجنوب ouest الغربي du Maroc. نبداو la description ديال هاد la ville. Sa plage était calme et grande. دونك كنهضرت على لا بلاج بلي كالم وكبيره بزاف.
Ces rues étaient propres et larges, donc الزناقي ديالها كبار en même temps propres نقيين. Ces hôtels étaient luxueux et moins chers, donc les hôtels ديالها فاخرين فخمين وفي نفس الوقت moins cher يعني ما غاليينش بزاف. ملي كنقولوا très cher هي غالية بزاف. Ses habitants ملي كنقولوا les habitants ديال واحد لا فيل هما السكان étaient hospitaliers hospitaliers يعني مضيافين. Dans ces marchés populaires, on trouvait toutes sortes d'objets artisanaux. ملي كندورو في لي مارشي ديالها كنلقاو دوك المنتوجات التقليدية. Il y avait aussi des charmeurs de serpents, des conteurs, des danseurs noirs. Donc كاين دوك لي charmeurs دونك السحرة ديال المروضين ديال الافاعي، لي كونتور اللي كيعاودوا لي كونت دوك الحكايات، des danseurs noirs. Sa casbah bâtie sur une colline au bord de la mer. Donc القصبة ديال أكادير جات مبنية فوق واحد الهضبة على متن كتطلع على البحر. Permettait d'admirer le coucher du soleil يعني إلا كنا فيها كنكونوا معجبين بالمنظر ديال غروب الشمس. De là من هذا المكان اللي هو عالي on pouvait voir également toute la ville. Donc كتكون عندنا واحد لا فيو اللي هي بانوراميك كنقدروا نشوفوا المدينة كلها. Aux environs d'Agadir, في النواحي ديال أكادير, il y avait de bonnes choses, كاين عاوتاني حوايج زوينين إلا خرجنا على أكادير. La vallée du paradis, donc داك النهر الشلالات اللي كاينين كنقولوا حنا باراديز بارادي الفردوس. لي كاسكاد دي موزار إيدا وطنان دونك دوك الشلالات ديال إيموزار. لي روشي كولوري هما دوك الصخور الملونة اللي كيتواجدوا أتافخاوت. Et le joli camping de Tarazout وداك المخيم او المعسكر ديال التخييم اللي كاين في تارازوت اكسيتيرا اكسيتيرا. Alors, بالنسبة le sujet 4, raconter pour informer sur une personne. Donc, غنحكي باش نعطي des informations على un personnage. بالنسبة لهاد لو سوجي هذا c'est un sujet descriptif. يقدروا يعطيوكم توصفوا شي شخص مي الا ما عطاكش راه منين انت غتبغي تتكلم مثلا على واحد الغيسي وتحكي واحد القصه في الماضي ضروري غتكلم على لو بيرسوناج برينسيبال الشخصيه الرئيسيه ديال داك ليستوار. ضروري خصك تعطي دير لا ديسكريبسيون فوالا. دونك هاد الباراغراف هذا تعقلوا عليه وعلى لي مو ديالو وعلى لي زيكسبرسيون ديالو باش الا بغيتو تدخلوا الوصف في واحد القصه تلقاو شنو تكتبوا. Donc, بالنسبة le sujet, un ou une amie de la famille doit arriver par le train. صديق من الأصدقاء ديال العائلة خصو يجي في التران نورمالمون. Ton frère qui ne l'a jamais vu, الأخ ديالك اللي ما عمرو شاف هاد الصديق ولا هاد الصديقة doit l'attendre à la gare. هو اللي خصو يمشي ينتظرو في لاكار pour qu'il puisse le ولا la reconnaître باش يعرف ولا يعرف هذاك ولا هذيك اللي غتجي. Tu le ou bien là, lui décrit, tu vas dire la description. Donc tu vas parler à ton frère et tu vas faire une description de cette personne. وغادي توصف هاد الشخص هذا باش هو ملي يمشي لاكار من خلال الصفات اللي عطيتيه يتعرف على داك الشخص فاسيلمون. دونك ديما قبل ما نوصف كنعطي الاسم ديال الشخص اللي غنوصفو. دونك elle s'appelle كاترين. هنا جي شوازي اون في. تقدر انت تستعمل مثلا في لا ديسكريبسيون ديالك مثلا ان غاسون il s'appelle تقول il. elle s'appelle يعني بنت. son âge est environ 40 ans. هنا ما كنتش متاكد كتقول environ حوالي تقريبا. دونك العمر ديالها تقريبا 40 سنه. elle هنا نبقاو نتكلموا عليها elle parce que c'est une fille. elle a une taille moyenne et svelte. بغيت نقول القامه ديالها متوسطه ورقيقه. svelte c'est maigre. son visage est rond. هنا كنوصف دابا نورمالمون فيزيكمون فيزيك يعني المظهر الخارجي. الوجه ديالها دائري. ses cheveux sont blancs et courts. هنا نوصف لي cheveux انهم بلون اشقر الشعر اشقر زهر et court قصير. son front est droit. هنا كنوصف يعني الجبين الجبهه لو front est droit مقاد. ses yeux ronds et bleus. donc نوصف la forme ديال les yeux مدورين en même temps la couleur des yeux. son nez est droit. فاش كيكون عندي لو نون ماسكولين كنقول son. فاش كيكون شي حاجه فيميان كندير سا. الا كانت شي حاجه بلو كنديرو سي حيت كنهضروا على كاتيرين. لو ني ديالها droit. سي سورسي لي سورسي هما الحجبان. سون بيان ديسيني يعني مرسومين مزيان الشكل ديالهم مزيان.
Ses lèvres sont fines, donc هنا كنوصف الشفتين. Elle porte هنا غنهضر على لو كوتي ولا لا توني فيستيمونتير، المظهر ديال الملابس كنستعملو لو فيغ بورتي، يرتدى يرتدي. دونك elle porte ترتدي une jaquette en cuir orange. دونك هنا كنوصف المادة منين مصنوعة على جاكيت en cuir et orange et une chemise rose. دونك هذا سي ان اسبي اللي كيخص لا توني فيستيمونتير. هنا ما دخلناش لاسبي مورال، الاخلاق ديال هاد الشخص، واش هو جونتي انتيليجون فوالا سوريون اكسيتيرا. علاش؟ حيت هنا ما كاينلاش نذكروا هاد المسائل، حيت هاد الشخص غيمشي خصو يعرفو. دونك باش يعرف داك الشخص يعني يكفي انك توصفو خارجيا وتوصف الملابس ديالو. مي الا بغينا ندخلو في لو ريسي نقدروا نزيدو دي فراز، نقدروا نقولوا مثلا il est gentil par exemple, il est aimable par les gens. فوالا il est intelligent. دونك هاد الصفات هادو ديال ذكي ظريف اكسيتيرا كنقدر حتى هما ندخلهم وكيتسمى لاسبي مورال. الوغ وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو، كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا مزيان من هاد لي 4 سوجي اللي شفنا في هاد لا فيديو. كنوعدكم باللي مازال كاين جزء ثاني ديال هاد لا بارتي برودكسيون اكريت اللي غادي نشوفوا فيها دوطخ سوجي اللي من المحتمل انهم يكونوا هاد العام بالكوريجي ديالهم وبلي زيكسبرسيون اللي غينفعوكم بزاف ان شاء الله. في الاخر كنقول لكم ما تنساوش ديروا لايك لهذا الفيديو باش يوصل اكبر عدد ديال التلامذ، وكل واحد فيكم يبارطاجي في الجروبات ومع الاصدقاء ديالو هذا الفيديو باش تعمل فائده. وخصوصا وصلوا ان شاء الله لاشين ل 50 كاب بفضلكم وبالفضل ديال المجهودات ديالكم، حنا مستمرين وكنزيدوا نعطيوكم. كنتمنى لكم التوفيق، بون كوراج في ليكزامان، ديروا دي زيفور وان شاء الله ما يكون غير خير. كنتمنى لكم التوفيق. Prenez soin de vous et à très bientôt.